مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب إذا طيب الفكر همه مولاي صل وسلم دائما إذا طيب الفكر مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب إذا طيب الفكر مولاي صل وسلم دائما إذا طيب مولاي صل وسلم دائما مولاي صل وسلم دائما مولاي صل وسلم دائما مولاي صل وسلم دائما على الحبيب إذا طيب الفكر كلهم آمين تجاهل الجيران بالسلام ولن تدم أنجر في المقلات في دمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب إذا طيب الفكر كلهم آمين تجاهل الجيران بالسلام ولن تدم أنجر في المقلات في دمي مولاي صل وسلم دائما وسلم دائما أبدا على الحبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب إذا طيب الفكر كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب إذا طيب الفكر كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب إذا طيب الفكر كلهم مولاي صل وسلم دائما
على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما وابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب مولاي صل وسلم دائما على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم أن الهاب من كاتب ما بين من صاحب للهوى مرقرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم أن الهاب من كاتب ما بين من صاحب للهوى مرقرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم لم ترد ذكر الباني ولعلمني مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي
مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب مولاي صل وسلم دائما على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب خير الخلق كلهم أنت كيف من أعرف والغبية أريد اللذة بين الأمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم أنت كيف من أعرف والغبية أريد اللذة بين الأمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب خير الخلق كلهم
مولاي صل وسلم دائما على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على الحبيب بك خير الخلق كلهم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم سلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم